Coach، ايضا قضية هذو الناس اللي يحبوا يطلعوا بالخف. شوف. مزروبين، يقول لك من ويستعمل كذا واش نقدر ومنا. شوف، en français، en anglais يقولوا اسم الرياضة هذه واش يعيطوا لها؟ bodybuilding. بناء الجسم. بناء، تبني، ماشي ما كاش baguette magique في الوسط. donc انت باش تبني لازم لك مواد باش تبني بها، لازم لك un temps باش تبني. هذه لازم نكونوا على بالنا بها هذه، parce que شوف، الناس ما على بالهاش باللي الرياضة معناتها le sport، كي نروح la salle musculation par exemple، راني نهدم العضلات باش نبنيها au repos وبالماكله، بالرقاد وبالماكله. ça fait le temps، معناتها le temps تاع البناء نسحقوا بالماكله ورقاد، معناتها الاستشفاء احنا quelque sorte كيما نقولوا له. donc انت كي تروح للصاله تقعد 2 سوايع t'entraîner وكذا، راك تهدم plus qu'il en faut. هذا ما كان، ما راكش تلحق باش تبني واش هدمت. ça fait الحكاية راهي s'entraîner efficacement وتعطي ال corps تاع الوقت لل corps تاعك باش ي récupérer ويبني. هذا. نعم.